اوكي غمضة. يلا اوكي. ما تنفع الاظافر. مرحبا يا جماعة، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. فيديو هذا اليوم مثل ما تشوفون اني رغدة تحولت الى شاب. طبعا هذا تحدي كبير بالنسبة لي لان هاي اول مرة اتحول لشاب، وخلال هذا الفيديو راح نشوف ردة فعل بنت. اكيد راح تتفاجئ لان تحولت من امها لابوها، فيلا خلونا نبلش. بديت أخلي فاونديشن على كل الوجه بنفس لون بشرتي حتى ما يبين اختلاف بين الرقبة والوجه، وثبته باللوز باودر. وبعدها بديت أرسم حواجبي. أول مرة مشطت الحواجب وبعدين بديت أرسمها بجل الحواجب. استخدمت لون شوية أفتح من لون بدايات شعري، لأن بعدين راح تشوفون اللوك من راح أسويه، راح أستخدم الألوان الفاتحة. وبعدها بديت أسوي كونتور الأنفي حتى شوية أكبره ويصير أكثر أنف رجالي. بداية أخذت كونتور باودر لون بني وخليته من عظمة الخد إلى تحت، وأخذت كونتور كريمي بفرشة تكون هيجي رفيعة، وبديت أخلي مثل نقاط كشبيه اللحية. وهنا أنا بفرشة أصغر بديت أسوي هذه الحركة حتى يبين عندي شعر. ودا تلاحظون هنا أنا على الحنك بديت أسوي مثل سكسوكة. لاحظوا شوفوا ايش جذاب اني، يعني شو اسوي بروحي اني. هنا أنا حسيت اني تحولت الى شابة. اخذت جل الحواجب بفرشة جدا رفيعة. طبعا هذه الفرشة هي خاصة للايلاينر، بس هسه دا استخدمها اسوي بيها شعر صغار كشعر الشوارب. وبديت هنا أنا أحدد شفايفي بقلم التحديد، خليت حمرة، وهذا هو المكياج النهائي. وهسه انتقل للشعر واللي راح يغير اللوك جذريا. شوف شكلي هنا أنا من فتحت شعري كلش جذابة. وبديت أشد شعري لي فوق، شديته ذيل أحسان. طبعا هنا أنا نسيت القماشة، أروح أجيبها وأرجع لكم. رجعت لكم، وهذه هي القماشة، ما أعرف شو يسموها، عصبة شي يسموها، كتبولي تحت بخانة التعليقات. ولاحظوا هنا اللوك يعني من صدق طلعت شاب. واخذت الشعر قلبت لي قدام وسويت هذه الحركة حتى اسوي مثل هيجي رفعة للشعر، وشديته بالقراصة. وبعدها اخذت القبعة اللي موجودة بالجاكيت خليتها لي قدام حتى اغطي الشعر الزايد. ولاحظوا هنا النتيجة، شكلي صدق تحول الى شاب. وهذه اللقطة يعني كلش حبيتها. ما حد يحكي وياي اوكي. مرحبا جايز، شلونكم؟ معكم رغيد. اوكي جايز، كتبولي تحت بخانة التعليقات شكد تقيمون هذا اللوك من 10، وقيموا ايضا اللوكات الثانية اللي سويتها من 10. راح اقرأ كل تعليقاتكم واسوي لكم لايكات قلوبة واجاوبكم على تعليقاتكم. ويلا بلشوا. وهسه راح اشوف ردة فعل بنتي من تشوفني متحولة الى شاب. غمض عينك اوكي، غمضة. يلا. فيك؟ ليش؟ شو رايك؟ 0 out of 10. صفار. ليش؟ ما تحبين أكون رجال؟ لا، أنا أحب تكوني بنت. ليش؟ لا تحكي هكذا. ليه؟ بالبنت. باي. قولي باي. باي. ولا تنسون تسوون لايك وتنشرون هذا الفيديو، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتضغطون الزر الأحمر اللي موجود تحت هذا الفيديو، وفعلوا زر الجرس حتى يصلكم إشعار كل ما أنزل فيديو جديد على القناة. ولا تنسون تتابعوني على الانستغرام، اسم حسابي راح يكون على الشاشة والرابط راح يكون تحت بخانة الوصف. أحب أقول لكم أني أحبكم هواية، وأشوفكم وين بالفيديو الجاي إن شاء الله. مع السلامة. لا خلي أطول اسويها على الطريقة الشبابية. حبايبي لهنا أنا أكون وصلت لنهاية هذا الفيديو. إن شاء الله تكونون استمتعتوا بهذا الفيديو. إذا حبيتوه سووا لايك ونشروا هذا الفيديو،
وتابعوني على الانستغرام. الرابط راح يكون كليته جوا. رابط الانستغرام راح يكون تحت بخانة الوصف. وبس، في مان الله.